السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده هعمل كيكة شوكولاتة موفرة جدا واقتصادية ببيضة واحدة بس. وكمان هنعمل صوص شوكولاتة موفر جدا من غير اي شوكولاتة خالص. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. بس لو اول مرة تشوفي القناة ياريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس على التنبيهات عشان توصلك كل الوصفات. وياريت كمان تعملي لايك وشير للفيديو. معايا هنا اول حاجة في بولة هحط كوباية من السكر، ومعايا كمان بيضة بدرجة حرارة الغرفة. هقلب كويس جدا البيضة مع السكر لغاية ما السكر يدوب ويبقى قوام السكر والبيضة قوام كريمي. انا قلبت لغاية ما وصل للقوام ده كده اهو. هبتدي بقى اجيب عندي مصفى سلك وهبتدي انخل فيها كوباية ونص من الدقيق الابيض. معايا كمان نص كوباية من الكاكاو الخام. مهم جدا ان احنا ننخل المكونات دي كلها مع بعض عشان لو الدقيق فيه اي تكتلات او الكاكاو زي ما انت شايفة هنا كده اهو الكاكاو فيه تكتلات. هجيب معلقة صغيرة وهبتدي اضغط على الكاكاو لغاية ما ينزل، لان لو سبت التكتلات دي هتخلي الكيكة طعمها مش حلو، هتفضل متكتلة كده في الكيكة فمش هتبقى حلوة خالص. معايا كمان معلقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، نص معلقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم اللي هو الكربوناتو، ورشة صغيرة جدا من الملح. هقلب بقى المكونات دي كلها مع بعض كويس جدا. ده سمك الكيكة كده بعد ما قلبتها. هبتدي بقى احط لها نص كوباية من المية المغلية، مش مية سخنة، مية مغلية كويس جدا. هبتدي اقلبها، هتحسي ان الكيكة سالت معاكي شوية، قلبيها هتلاقي القوام اتظبط معاكي وبقى حلو جدا. بصوا ده كده قوام الكيكة اهو بعد ما قلبتها. هنا بقى معايا الصينية اللي انا هخبز فيها الكيكة، هدهنها سمنة. السمنة هتخلي الكيكة ما تلزقش في الصينية خالص. بعد كده هصب فيها الخليط. والتركية بقى اللي انا بعملها في الكيكة بتاعتي، لو انت الفرن عندك عالي بيحرق الكيكة، الكيكة بتطلع هابطة منك، اي مشكلة في الكيكة، انا بصراحة بحط في الفرن من تحت صينية فيها مية مغلية، وبحط الكيكة في الرف اللي في النص على الشبكة. وهتسيبيها لمدة نص ساعة. بعد النص ساعة هتختبريها بخلة، لو الخلة طلعت معاكي نظيفة كده الكيكة بتاعتي استوت. بس لكن حركة الصينية دي بتخليها حلوة جدا بصراحة، الصينية اللي فيها المية المغلية بتطلع الكيكة هشة وطرية وحلوة جدا. هنا بقى هعمل الصوص. بأصغر مج عندك عاير المقادير بتاعة الصوص عشان ما يبقاش الصوص كتير، يعني المج اللي انا عايرت بيه ده اصغر مج، وبرده الكمية طالعة معايا حلوة جدا. حطيت هنا في اللبانة بتاعتي 3 كوبايات من اللبن. هحط عليهم كيس من الفانيليا، ومعايا نص كوباية من الدقيق الأبيض، عليها معلقة كبيرة من النشا. معايا كمان نص كوباية من الكاكاو الخام. كوباية الا ربع من السكر. هنا الصوص بتاعي مش هيبقى مسكر قوي. الناس بقى اللي بتحب ان الصوص يبقى مسكر هتزودي طبعا في السكر، بس الصوص ده كده سكره مظبوط جدا مش مسكر خالص. معايا كمان معلقتين من الزيت.
ابتدي بقى بالمضرب واقلب المواد دي كلها مع بعض على البارد قبل ما ارفعها على النار. هرفعها على النار وهخلي ايدي فيها، هقلب كويس جدا لغاية ما الصوص يوصل للقوام ده كده اهو. هبتدي احط له مكعب كبير من الزبدة وهبتدي اقلب فيه لغاية ما الزبدة تدوب. بعد كده هرفعه من على النار وهفضيه في بولة. بس بعد كده هنا بقى بيبقى قوامه تقيل شوية، ببتدي ازوده شوية شوية من اللبن لغاية ما تشوفي القوام دلوقتي اللي احنا هنوصله مع بعض. هنا كمان وهو دافي كده ممكن تدوقي السكر على اساس ان هو دافي، لو انت عاوزتي سكر هتحطي عشان السكر يدوب وهو دافي فيه. بس لو دقتي طعمه دلوقتي هتحسي ان الصوص مش هيعجبك طعمه، لا، الصوص بعد ما بيتحط على الكيكة والكيكة بتخش التلاجة او بتتساب كذا ساعة كده مع الصوص، طعمه فعلا بيبقى جميل جدا. ده كده الصوص اهو القوام اللي انا وصلت له، ولونه كمان بيبقى فتح من اللبن. حلو جدا بجد، جربوه وما تحكميش عليه دلوقتي، احكمي عليه بعد ما يتحط على الكيكة او الكيكة تسقع او تخش التلاجة. بجد طعمه بيبقى جميل جدا جدا وموفر جدا، يعني هو من غير شوكولاتة خالص. هبتدي بقى اغطيه وهركنه على جنب لغاية ما نطلع الكيكة من الفرن ونشوف هنعمل فيها ايه دلوقتي. عندي الكيكة اهي بعد ما استوت بخلة، وهبتدي اخرمها كويس جدا. كوباية لبن بدرجة حرارة الغرفة من غير اي سكر، وهبتدي اسقي الكيكة. كوباية اللبن دي هتخلي الكيكة تنفش اكتر وطرية، جامدة جدا بصراحة. هجيب بقى الصوص بتاعي وهبتدي افضيه على الكيكة. انا هنا فضيت صوص على الكيكة وكمان لسه في صوص تاني فاضل في البولة. بصوا الكمية حلوة ازاي. بعد ما سويته كده في الصينية بالشوكة ابتدي بقى اقطعيه بالسكينة. بصي الكيكة بجد عالية في الصينية، يعني انتي لو عندك ضيوف بجد هي هتبقى موفرة جدا معاكي. هتعمل بصي كذا قطعة، وقطعة الكيكة كمان عالية مش قليلة. بعد كده بحط بقى قطعة في طبق وببتدي ارش عليها كاكاو. عندك شوكولاتة مبشورة، اي حاجة انت عايزة تزينيها بيها زي ما انت عايزة. بس وكده خلصت الكيكة. لو عجبك الفيديو بقى ما تنسيش لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.